فن الكاني والماني ودكان الزلباني. فن كان يا مكان في كل زمان ومكان. فن المشخصطية والكلمنجية الأدباتية الحكواتية والهلالية السنتية. احنا بتوع يا ليل يا عين ويا احنا اللي قلنا الكلام دغري بما معناه. جبنا الممالك مماليك سلطنة وولاة. احنا اللي دخنا واتألمنا وفهمنا الفولة لما اتعلمنا. تعالت الزحلبة ومن الحناش الزحلبة ومن القرد الشقلبة ومن الكرابيل الأحلبة ومن الفقير البساط الأحمدي على المصطبة. ونجوع ولا نمد الإيدين ونجوع ولا نمد الإيدين. نعلن باسم هذا الفن القديم العظيم وبكل وعي وعقل سليم وبلسان فصيح صريح نسجل هذا التصريح. بكره ابن النهارده والليله بنت امبارح ولابد الزمن آتي زي ما هو رايح. لذلك من هنا ومن قلب بلدنا الطاهرة اللي شهدت وشهدت تفانين جدودنا العظام نقدم لكم يا سادة يا كرام هذه الحفلة الساهرة. وبنفترض ان احنا يا بتوع الفن المنقرض نقدر نصحي في قلوبكم منابع الذاكرة للفن البكر اللي مش هيك على الكاسكتة ولا البرانيل. يلا يا نصنيس يا نورتنا دق الترومبيت وباسم فرقتنا اللي عمرها ما فرقتنا قدم ليلتنا. ويحلى بينا الكلام نخش على العمدة وعلى اللي معاه في كفر ما يتسماش اللي سماه وحسك عينك انت وياه تزود على اللي سمعناه وقلناه. اصل ابن ادم اللي ما اتمسكش من لسانه يتعلق من قفاه يتعلق من قفاه. بقول لك ايه حاجة أبدا هتروح تمثل كمان. ايه في ايه أنا عايز يمثل إيه؟ ايه عمالة تشخطي فين كده؟ ايه يا ابني في ايه مالك؟ عايز امثل يا بيه. عايز تمثل؟ هو اي حد يجي من الصلاة عايز امثل؟ يا بيه اهل البلد كلهم بيمثلوا يعني جت عليا. جربوا يا استاذ اشرف جربوا زي مش ما هنعرف يا عم. حاول كده معاه. طب يلا ورينا تمثل ازاي. يلا يا ابني. اعمل مش ده العمدة؟ ايوه هو العمدة. والعمل يا حضرة العمدة. ايه؟ هو التمثيل كيلو العملية انا. في ايه؟ مثل تاني. والعمل يا حضرة العمدة. ايه؟ تعالى يا ابني تعالى. انت شكلك كده عايز تعمل دور الفلاح صح؟ تعالى البس بقى الطاقية دي. ها؟ لبست الطاقية؟ ايوه. بقيت فلاح تشتغل بقى. والعمل يا حضرة العمدة. نموت احنا بقى دونا عن بقية البلاد اللي حوالينا. ده احنا نموت من غير الجوع ولا
حضرتك ابيض واسود. جراح يا اخوي، انت بتمد ايدك عليه ليه؟ وما تسوي يقول زي ما هو عايز، وبعدين بقى ما عادش فيها ابيض واسود، بقى كله الوان. بقى كله الوان. ايوه يا اخويا، ايوه يا كده. اشتغل. قول يا اخويا، قول يا بعل. حلو كده. والعمل يا حضرة العمدة، نموت احنا بقى دونا عن بقية البلاد اللي حوالينا. ده احنا نموت من غير القطر. نموت من غير القطر. طب ما تموت يا اخي يكون احسن، حتى تخف بالذريه شويه وتساهم في حاجه ببلاش كده. قال يموت اهلي. كنت فاكر يا واد ابن فاسلي زيك لما يموت هيعلنوها كارثه قوميه، ولا يفقدوا اجازه للمدارس والمصالح الحكوميه، ولا يقولوا عليكم قران ومزيكا عسكريه، ولا يعملوا جنازه حاره. ما هو الميت وقعدت اهو. ده هيبنوا له تمثال كبير قوي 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 ويقروا بالجزم. اتبسطتوا منكم كده ويفتح بالكم؟ ما انتوا لقيتوا اللي تتميلتوا عليه. ما انا حيوي يا عمده حته فلاح غلبان لا رحت ولا جيت، انما جنابك بقى من سلك الحكام، ولما تموت تفهم يا داهيه تخمه. سبق الله ان ابوك كان بيضحك شكو. عمدتني مش هيموت ابدا، دي بلدني اساسها كان هو وبناها حواليه بيت بيت وزريبه زريب. سيبوه يطول لسانه. هي عادته ولا هيشتريه؟ انت عاوز قطر ليه يا ولد؟ لا بعديه بتاع ابوك هتبور ولا المصالح في البنك هتتعطل. انت عمرك ركبت دراجه؟ امال عاوز قطر ليه؟ عشان يلحق الديوان يا عمده. قولوا لا بلديه عشان يعلقوا في السنه يا عمده. لا بقى يا عمده، عشان ينزل به البندر ويغني بقى ويقول فلاح كان ماشي بيتفتح من جنب السوق. يا ناس افهموا بقى، افهموا. هتفضلوا لحد امتى ناسيين انكم منسيين على شط القرن ال21؟ يا جناب العمده العالم كله بقى قريه واحده، لازم نتفتح على العالم والا العالم هينفتح علينا غصب عننا. ساعتها الله اعلم بقى ايه اللي ممكن يحصل لنا. شدينا عليا السلخه قوي كده ليه؟ هو انا عاملها على روحي؟ مش بعيد يا ولد، طول عمرك وانت عاملها على روحك. ما صدقش يا سيدي، ما صدقش. بقى انت عايز تركب القطر وانت كده يا فس؟ طب صني شويه. ما هو ده اللي احنا شاطرين فيه يا عم، نتمالك على بعض. ليهم حق طبعا الحكومه ما يعبروناش في الصرمه القديمه، لا والقطر بقى يجي جنب بلدنا ويتصرف، ما هو عشان يغيظنا اكتر يا عمده. يا بلد، انا عملت اللي عليا، عملت اللي ما يقعد، وقابلت في الموضوع ده من اول عسكري المرور اللي على الكوبري واللي بيتحكم في ال4 مفارق في باريس لحد ما كاتب رئيس خطوط البر والبحر، والكل قال مفيش محطه البلد، مش مصروف محطه الكافور. اعمل ايه بقى يا فطير؟ كفر حماقه مش نازل الحكومه نزور يا مولانا. لما تبقى تروح يضرب يا عمده. ايه ويشوف فين في وسط الحكايه واساس، حتى لو كان اشترى العقار يا عمده او سواق القطر نفسه يا عمده ونجيبه برضه بحاجه. يا بقى منك له افهم. سواق القطر ده ما هو الا ميكانيكي بيمشي القطر، اما الحكومه هي اللي بدها توقف وتمشي حسب المواعيد. وفين كلمتك المسموحه للحكومه يا جناب العمده؟ ما تقول لها يا اخي ان روحنا متعلقه بشريط قطر ياخدنا لبكره، ياخدنا للمستقبل يا عمده. قول لها على فينا مره واحده، ما انت داري بحالنا وحال ولادنا يا عمده. كل ورع البلاد يتأشر عليه بالاعتماد الا كفر حماه زي المرأة اللي مخلفش اولاد. خبر اسود، تاخد مني الكلام ده يا عم. يا ست بتجعزينا على مقصودكيش، مقصود تولاني. هو احنا يعني كنا قلنا له يسموها كفر حماه. هو حد كان خد راينا الامر بامته؟ يمكن يا ولاد احنا اللي سميناها كده وناسيين، ولا يبقى فاكرين وناكرين. ما هي الحكومه يا ولاد هي اللي سمتها، يبقى اكيد بقى كان لها غرض. كان لها غرض يا عمده، كان لها غرض يا عمده. لا انا ما قلتلكش على ساعه ابدا، انا ما قلتلكش على ساعه ابدا يا عمده. انت فاهم يا عمده؟ بس انت فاهم يا عمده؟ انا ما قلتلكش على ساعه، انا ما انضربش الا بمزاجي. بس اضرب يا عمده،
بقى انت يا ابو ديل انت يا ولد هتتهم الحكومه كمان. نيلة غرض جاتكم نيلة حزم والباقي جزم، فضحتونا في البندر. القطر يا جناب العمده يا جناب العمده، احنا عايزين محطه القطر تنجدنا. تاخدنا للدنيا احنا ولادنا. وتاخدكم ليه؟ وربنا موجود قادر ياخدكم ويخلصنا من حمايتكم. يا عمده لازم تقنع الحكومه. ما انت اللي كلمتك مسموعه ده الحكومه يا عمده. ما انت والحكومة واحد يا عمدة. ما انت الحكومه برضه يا عمده. قول لهم اوعى يا ولد، قول لهم يا جناب العمده ان روحنا متعلقه بشريط القطر ونفسنا فيه. نفسكوا ايه؟ فيه هو اكل يا هو اكل يا ولد. لا لا يا عمده لا، انا ما اضربش على سوا ابدا. انت فاهم يا عمده؟ انا ما اضربش على سوا ابدا. انت فاهم يا عمده؟ انا ما اضربش الا بمزاج. انا بحسب. اضرب يا عمده. اهو. لا انت شكلك كده زعلان مني. طب تفي في وشك كده. كيفه في وشه يا غافه. كفايه كفايه انزل. كفايه. انا ياما رطنت معاهم بلغات، واول ما يبقى الورق على الامضه يقوموا يا فنديه بتوع مصر باصين لبعض وريد ابن البلد وضاحكين. بيقول لك واحد في كفر حماقه حب يعلق البزازه لابنه، راح دايله مسمار في صدره. مش بلدكم دي اللي فيها الراجل حلم انه بيتضرب دم وحطيت سومه تحت البخار. بيقول لك العمده بتاع كفر حماقه دخل وخبى الخوخ في كم الجلابيه بتاعته، وقال لمراته لو قلت ايه اللي في كم الجلابيه هديك خوخ. قالت له خوخ، قال لها والله اللي قالك على السر راجل حمار. انت بلدكم دي اللي فيها الولد كان بيشتغل بوهياجي، ابوه مات مشي في الجنازه يقول بويا. ده حتى مولانا الاخر بيقول قول يا مولانا. مش عمدتكم بتاعي اللي ماشي لحد مره دخل في رجله مسمار ما عرفش يطلعه جنب فمها. وهات يا نكت على كده. جميل قوي يا عمده، انتم بقى مبسوطين من النكت دي. قولوا كمان، قول يا مولانا كمان. ما تقولوا يمكن في شيخكم تعوم زيهم. ما هي النكت دي ممكن تخف عن قلب الهريسه وممكن تمنع الانكلستوم. ما هو كلاب ما فيه نكت، مضادات حيويه. اقول لك نكته يا بيه، اقول لك نكته يا فندي. طب اسمع، تقول لي نكته انت؟ قول. ما هو ما فيش احسن من الضحك على بعض. مش مهم حياتنا يا جناب العمده، مش مهم مستقبلنا، مش مهم بس يا جدع خلاص انا بقى جاتني فكره. تعالى يا والله صحيت ولا بسرعه يا. ايه رايك يا حضره العمده لما جنبك تؤمر يعني ان كل الفلاحين حيدان يلبسوا جينز كده بقى يا عمده ما يلاقوش فلاحين يقوموا احنا ننكد عليهم يا اولاد بدل ما هم ينكدوا علينا. والله ما بتبصوا معاهم كمان. بس فرح ينزل المرحوم. طب بقول لك ايه يا عم، بقول لك ايه بقى، ما تيجي نطلع عليهم نكت. هتعرف تطلع عليهم نكت؟ هتشوف. طلع كده. بيقول لك مره واحد يا فندي يجرر جاموسته وطالع السلم طالع العماره مثلا طالع طلع الحج ولا ايه؟ لا طالع المسانسير يا عمدي. لا انا ما بضربش على السوا ابدا. انت فاهم يا عمده؟ انت فاهم يا ابن الخلوق؟ انا ما بضربش على السوا ابدا. انا كفايه يا ناس افهموا بقى، حرام عليكم. احنا مش ضد الضحك، ده احنا عاملين الليله دي مخصوص عشان الناس بتضحك وتنبسط، بس مش علينا يا جناب العمده. الافنديه يضحكوا زي ما هم عايزين، بس المحطه تلزمنا وتلزم ولادنا. وهو ده الضحك بقى يا عمده اللي احنا ما نقبلوش. صح يا عمده، هو ده كلام اللي ما يتعيش. ما هو بس لو ما كانش الاسم المقرف ده. اسم مقرف يا عمده؟ اسم ايه وبتاع ايه؟ يعني لو كان اسمها كفر صرافه مثلا كانوا يحطوا لنا المحطه. يحمدوا ربنا ان احنا ضحكناهم ببلاش. ايوه ضحكناهم ببلاش. صحيح صدق اللي قال ان الحماقه اعيت من يداويها. والنبي بلاش فلسفه انت وهو. سكه القطر دي هتبور اراضينا وتخربها، ثم مش هيبقى حاجه من القطر ده الا نهيقه وزعيق. ثم انا ما عادش بامكاني، عملت اللي عليا. قالوا لي مالكش ولا موقف حميد. يقول لك معقوله محطه قطر تنكتب في الخرائط الرسميه كده حماقه؟
الله، طب لو جم السياح من بلاد بره وسالونا نقول لهم ايه؟ كفر الفولش. كفر الايه؟ الفولش. وحتى هو ده قله قيمه البر كله ايه الكلام ده؟ مكتوب عليك يا كفر حماه نموت بالحياه وتكفلنا اسامينا عشان الارض ما تفرش. الو. ايوه اديني العمدة. اديك العمده. خد العمده اهو. هات يا ولد. الو. انت مين؟ انا عاوز العمدة. عاوز العمده؟ ايوه. تمام يا عمده. هات يا ولد. الو. ايوه يا حنين. الو. انت حمام؟ ايوه انا حماقه نفسي. تاكل الخمس اساميك. ربنا يضحكك كمان وكمان يا سيدي. ده اسمي ده ولا فضيحة؟ ربنا يحفظك كمان وكمان. بقول لك ايه؟ احنا هنبني لكم حطة. هنبني لكم حطة. مش معقول. ده مش معقول. لا معقول. افرحوا يا اولاد. هيحصل يا بنات. كده عماله تصرخي زي ما يكون رفص الحمار اعور كتير. يمينك راجل، بقى الباحي يحس عليك وانت جاي تتصرمح لي مع العيال. عيال؟ بقى دول عيال دول؟ كل الشنبات دي بتقولي عليها عيال؟ لا لا انا ما اسمحلكيش، دول رجاله بشنبات ملو هدومهم. ايوه يا بلد هبله ومسكوها طابله. اقدر ابقى يا اخويا الدوشه دي كلها على ايه؟ عايزه تعرفي الدوشه على ايه؟ يا ريت. انا اقول لك يا زوزو. اتفضل. خلاص الحلم اتحقق وهي ابن محطه. الحلم اتحقق. بس محطه شله يا محطه. مش فاهم يا اخويا ان الكلام ده سنين. ما يهمش، انا ما سبتهمش غير لما دقوا الحديد ورسموا الخرايط وما عادش غير دود دود. وهيبقوا محطه وهيبقوا محطه وهيبقوا محطه دود دود. انت مش عارف ان النهارده مفتوح بالبنك؟ لما تبطلوش. ما يهمش. ايوه عارف. ولما انت عارف ما لمتش المصاريف بتوعك ليه واتكلت على السوق؟ النهارده فاكانس. في ايه؟ فاكانس في اوكانس هوليداي، اجازه بالعربي يا جهله. الحلم اتحقق. وهيبقوا محطه وهيبقوا محطه وهيبقوا محطه. انت عبيد. بس يا وناكل منين يا عزيز عين امك؟ يا عزيز عين امك. قلة اهل بلدكم ايه؟ عارفين يا اخويا ملاعبك زي ما انا عارفه عيبك. عيبي؟ انا عيبي في جيبي، وده ما يهمش، مش مهم في ميزان الفنان. لا مش مهم في ميزان الفنان. طبعا القلب دافي والعين مليانه. يلزم مين الفنان بعد كده يا وليه يا ماديه انتي؟ اقول لك يا سيدي يلزم له ايه؟ يلزم له ياكل
ما دام له بيت يلزم لبيته مونه، والمونه عايزه مؤونه، والمؤونه ماهيش معونه ولا هيش تحت البلاطه مدفونه. بلاطه؟ وانت ايش عرفك باللي تحت البلاطه؟ ايش عرفك باللي تحت البلاطه؟ قول انت بقى ايه اللي تحت البلاطه؟ ما فيش حاجه تحت البلاطه. هو انا عندي حاجه؟ ده انا على البلاطه. على البلاطه وعلى البلد على البلاطه. ولما انت كده يا اخويا ما لميتش المفاتيح بتاعك ليه وانت كنت على الشغل؟ ده تتصرف وتضمن لي ملوشي. ما يهمش يا وليه، ما يهمش. عيد البلد النهارده في عيد علشان القطر والمحطه. عشان القطر والمحطه بس؟ طب قول لي هيدولك ايه؟ هتقبض ايه يعني؟ هيدولك قطر تعمله مرجيح ولا هيعرف في السكه الحديد يا مفروض؟ عيب فرجت علينا الناس. لا يا حبيبي كله يتفرج ملوش لا. انزل يا بيري. ايوه يا معلمه. يا معلمه. يا شوف يا بورا. انت لازم انك نهدي الناس دي. اللي هيدفع واللي ما يدفعش يمشي بسرعه. حاضر علينا. خد يا ولد، ولد يا زيرت. خد يا ولد انت يا ولد. الله كده ينفع؟ ينفع كده؟ ناس ضيوف جايين لنا من مصر يا جهله. منك لله، منك لله. كانوا عايز يفرجوا علينا بلوشي. يا جهله يا جهله، الفن ده خدمه انسانيه زي الميه والهواء. الفن مش للبيع. اتنقل انت واسكت لفرج عليك خلقه. انت هعملك همه. يا اخويا انا كنت فارس في شغله غير الشغلانه الفقر دي ما كانش فيها حاجه. ما يهمش يا جهله، دي انبل شغله. طبعا دي مهنه اللي شايلين العالم في قلوبهم. دي شغلة اللي مالوش شغل يا فارس. الفار ما يعيبش الفنان. الفار عيب وعار على كل مكان. فنان ولا سجان؟ شخطبتني وياك من يوم ما اتنقلت واتجوزت. زي القطط، نسوين زي القطط، تاكل وتنكر. احنا ياما اكلنا وياما شربنا يا وليه. صدق يا اخويا. لله يا محسنين، لله يا محسنين. طول عمرنا بناكل الطبيخ في كل البيوت الا بيتنا. ما يهمش، ده من محبين عشاق فننا لينا. ما يحكمش يا روح امك. يا انت هو بسرعه كده ورينا لميته كام. حاضر يا معلمه. لميته كام. ما يهمش، انا فني ما يتقدرش بمال. اهو بقدروه يا فارس. انت وفنك لو بعناك ما تجيبش النص ريال. لا قلبي حس، قلبي هموت. هموت يا ولية، هموت. موسيقى يا مزيكتي. هموت هموت. لا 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 والف لا. لا والف لا. مال البيع، مال البيع. لا والف لا. لا والف لا. ده فني هو نبراس الوجود والشمس عقل الدنيا في عصر الجهالة والطغاة. ما يهمش، لا والف لا. لا والف لا. افهمي يا جهلة ان هذا المبلغ التافه يعني انك تافهة فاشبعي منه يا زعمانة. امشي امشي كده. طيب يا حسبي، طيب يا ابو طليخ المواريث. خلي بالك من زوزو زعمانة. امشي. ماشي يا حسبي. فاكرني هبله ومش عارفه ايه اللي تحت البلاطه؟ طب والله اللي احرق قلبك على اللي تحت البلاطه واخد الفلوس واروح السوق وامتع نفسي واغيظك يا متعوس. واللي بروحك هتفهمك واللي غيرك اقلب قبل ما تشرب مقلب. حول دايما اوعى تقابل بقه قبل ما هو يدقك دقه قبل ما هو يدقك. مكش هوش لملم شوش فكرة ايه تكبر وتريش. سحلب سحلب واقلب
واللي ما يشتري يتفرج. اتفاهلوا يا نص نسيس، اتحرك، اغلب الجهله دول قبل ما يغلبوك. زوم انا خدت منها الفلوس كلها، خدت كل الفلوس من تحت البلاطه. وده يا رجوز، عاجبك اللي حصل ده؟ حصل ايه؟ زومانه لمت الفلوس كلها اللي تحت البلاطه كلها. 200 جنيه. ال 200 جنيه. انت قلت الحسباس. قلت الحسباس؟ ما انا جاي انا عشان اشوف الفلوس دي فين. ماشي. ايه؟ اول ما زمانه تشوفها قول لي على طول. ها ماشي ولا خلي بالك من المخبرين. دول مالين السوق. بص خد بالك انا عامل معاهم ايه. ماشي. خليك بالك. خلي بالك. يلا طلع يا فندم. تعالى اهو يا فندم. انت معين في السوق؟ انا مع البيع يا بيه. ما فيش بيه هنا خير يا ولد. حاضر يا فندم. رد عليا. ايوه يا فندم. شغلك في السوق؟ ايوه يا فندم. فتح عينك كويس. كل شيء تمام يا فندم. طب يلا. الامن مستتب وكل شيء على العالي يا فندم. عظيم عظيم. اب بقى باللي لميته من السوق. نعم يا فندم. اب بقى من اللي لميته السوق. يلا مفيش حاجه يا فندم. خلص. يلا خلاص يا فندم. هات. يا خبر اطلع. 50 جنيه من الصبح لحد الساعه 10 يا فندم. دول بس ابن الحراميه. ايوه يا فندم. طب واللي ايوه هنا واللي هنا واللي هنا. والله ما انا عارف، والله ما انا عارف مين البلطجي من الحرامي هنا. ده في يا فندم. فرحان يا اخويا؟ بتضحك يا كذبه. انت بتضربني؟ طب تعال اقول لك كده. عايز ايه؟ بتضربني انا؟ يا رجوز يا كلب. طب بقول لك ايه؟ عايز ايه؟ روح بقى عشان ما اضربكش. طب اجري يلا. تعايل كده. كله جاهز؟ صفا. اجمد. صفا. مش عايز حد في السوق. يلا. انت اللي ضربت؟ انا اللي ضربت. انا الرجوز. انت زعلان مني؟ ليه؟ بقول لك ايه؟ لا. انا لو شفتها بتقولي لي يلا. ماشي. ماشي. بقول لك ايه؟ عايز ايه؟ انا عاوز اتجوز. عايز تتجوز؟ مش اما تكبر الاول. انا كبير وليا شنب. شنب؟ هو فين ده؟ ما انت شايفه؟ ده شنب ده. بس يا حمار. بس يا حمار. كل شيء تمام يا فندم. كل شيء تمام؟ كويس جدا جدا جدا. يلا يا واد يا زلمه. حاضر يا بلاتي. يا اختي هو استفاد كده ليه يا اخويا النهار؟ لا يكون يختي في حمله ولا حاجه يعني. خد يا بنت. انا اوعى ايه؟ ما بالراحه يا جدع. رد عليا يا باشا. راح فين وجاي منين؟ رد عليا بسرعه. يا اختي خدك حابس كابس على لابس. ده جنيله وانت شبه فراخ الجمعيه. يا فراخ الجمعيه. يا سلام. فرحانه يا اخويا؟ حتى مش دوكها يا وليه. رد عليا بسرعه. بتشتغل ايه؟ وانت مالك انت؟ تطلع مين انت عشان تقول لي رايحه فين ولا جايه منين ولا بتشتغل ايه؟ بس انا الحكومه. ده عاملين للحكومه وبتوع الحكومه. رد عليا بسرعه بقى. بتشتغل ايه؟ انا بشتغل كده يعني بشتغل فنانة. فنانة بتاعت الثلاث ورقات؟ لا فوق فوق في السيرك. يا سيدي قلنا فوق يا اختي. فوق طيارة. لا تحت شويه. ايوه كده. يا ست خلصيني زمانة زمانها جاية. زمانة دي مين؟ احلى مني ولا يمكن يعني احلى مني؟ اصل لو احلى مني بس انا قلت زمانة. قلت زقمانة مش قال زقمانة يا أرجل. انا عاوز زقمانة يا جميل. يا سلام. رد عليا بقى بسرعة. شغل ايه؟ انا بشتغل كده يعني. ايوه. بشتغل لو النبي يا عبد. لو النبي يا عبد. النبي يا عبد. ايه تعالي هنا. تدفعي ضرايبك ولا لا؟ بدفع ضرايبي. طب يلا بقى ادفعي. انا بتاع الضرايب. ده تشاركونا كمان في النحتة. ايوه اطلعي يلا. نص القبايل. كل اللي باين. عليا النعمة في نص القبايل. بس يا ولية غوري. يلا يا واد يا ساسكا. حاضر يا بلاتي. يا خراشي. ساسكا. ايوه يا جدع. تعال. اوعى. نعمين. بقول لك يا سيستر الساعة 5 بيقول لي الساعة 5 يا بلاتي. لو النبي يا عبد. لو النبي يا
والله ولا فين دي؟ في السوق. ها وبعدين؟ عارفه بتشتغل ايه؟ لا ما اعرفش. لا والنبي يا عبده، لا والنبي يا عبده. عرفت. ها يلا وبعدين ايه اللي حصل؟ وانا كنت عايزه اتجوزها وهو سابها تمشي. تتجوزها؟ هيسيبها لك. بقول لك ايه؟ انت هتجوزيني؟ لا طبعا مش هجوزك. ليه؟ كده عشان بتقولي يا زمانه. ما قلتش اقول لك يا زمان. امال هتقولي ايه؟ انت عايزاني اقول لك ايه؟ قولي حاجه حلوه. يا هريسه. ده حد بيتدلع بهريسه برضه؟ هقول لك اي حاجه حلوه بقى وخلاص. يلا بقى معلش ما انا حظي منيل. انا مش عارفه ايه الحظ ده. انا مش عارفه يا ناس ايه اللي بيجرالي. هما الغالبا ما لهمش حظ في الزمن ده. هتنسنهم من مخلوق. ما عندهمش نظر. قصدك مين؟ قصدي الغلابه بتوع الكفر دول. ما حد ينادي ست الحلوين بالاسم ده. بعد عنك يا اخويا بخت منيل. من اب عقله على قده لجوز. رزقه على قده. وانت شرفك. ها؟ ما تعرفيش اني اقدر اقرا افكارك ومن عينيكي اقدر اقول لك كل اسرارك. حكيم روحاني حضرتك. انا معايا مفتاح ساعدك وهناك وعرفت عقدتك وفي ايدي حلها. يا صلاة النبي وحالتي ايه؟ اول ما شفتك حسيت بحزنك ومن عيونك عرفت ليه. يكبر بخوفك. وشفتي ايه؟ شخصت حالتك وعرفت ماذا السبب في خيبتك. يخلوهم لك. وخدتي ليه؟ في كل شله شيء يشبهله. بالتكنولوجيا ورور يا نوبيا. كل اللي شايفه من نظرة واحدة هقول عليه. يا رب زيده واديه كمان وكمان. لذا فيلزم لزوم ما يلزم. القرش قادر يشفي الجنان. طب بس باستناء. شوف يا ستي، ها المونة تلزم للشغل لازم. والمونة يا اختي ما هيش مؤونة ولا معونة. تلزم له دمغة ولزوم لوازم وما تخاف او يفتح الله. ربك عيني كانوا عينيا. باي باي سلام. طب بس استنى. اصل كل اللي معايا 3 جنيه. 3 جنيه لميناهم من خالدي قرش. شحاتة يعني. لا ده عرقنا. وكمان عليهم